كرة اليد في مصر قبل التسعينات ما كانتش لعبة شعبية، ما كانتش تقريبا بتحظى باهتمام كبير من جمهور الرياضة في مصر. لكنها في التسعينات منتخب كرة اليد قدر ان هو يصنع لها مجال كبير ويصنع لها جمهور كبير تحول لمتابعة مباراة كرة اليد عشان منتخب مصر بيكسب وبيقدر يوصل لمستويات عالية. هنبدأ النهاردة مع سلسلة كرة اليد المصرية في التسعينات، وهنتكلم عن ميلاد هذا الفريق. في البداية الكلام هيكون على منتخب مصر بس، مش هنتكلم على الأندية الأهلي والزمالك والأولمبي وبورسعيد والأندية دي، ولا هنتكلم على منتخب مصر للسيدات. فالكلام هيكون على منتخب مصر بس للرجال. مصر قبل التسعينات ما تأهلتش لبطولة العالم لكرة اليد إلا مرة واحدة سنة 64 في تشيكوسلوفاكيا. خسرت 3 مباريات اللي لعبتهم، أيسلندا والمجر والسويد، وخرجت من غير ما تسيب أي بصمة. في الأولمبياد ما كانش سبق لها انها تتأهل للأولمبياد خالص. أفريقيا مصر ما خدتش أي بطولة أفريقية قبل التسعينات، وصلت لنهائي البطولة 87 و89، وكانت طلعت تاني برضو في بطولة 79. سنة 84 تم انتخاب حسن مصطفى عشان يبقى رئيس الاتحاد المصري لكرة اليد. وزي ما قلنا في حلقة الأهلي إن نتائج التغيير بتحتاج وقت. فاستمر حسن مصطفى في العمل، وبعد 3 سنين من انتخابه وصل منتخب مصر لنهائي بطولة أفريقيا سنة 87، وخسر وقتها من الجزائر 16-22. الجزائر وقتها كان الفريق المحتكر لبطولات أفريقيا، بيكسب بطولات أفريقيا للمرة الرابعة على التوالي، والممثل الدائم لأفريقيا سواء في الأولمبياد أو في بطولة العالم. سنة 89 نجح الاتحاد المصري لكرة اليد في التعاقد مع المدرب بول تيدمان. بول تيدمان مدرب من ألمانيا الشرقية. كلاعب قدر مع منتخب ألمانيا الشرقية انه يكسب بطولة أوروبا 66، وكمدرب كان هو مدرب منتخب ألمانيا الشرقية في الفترة من سنة 76 لسنة 88. كسب فيهم ذهبية أولمبياد موسكو 80 ومركز ثالث في بطولة العالم سنة 78 وسنة 86، وساب منتخب ألمانيا الشرقية بعد أولمبياد سول سنة 88. أنا بصراحة مش عارف إيه هي ظروف تعاقد الاتحاد المصري لكرة اليد، ولكن حسن مصطفى خد الدكتوراه بتاعته من جامعة ليبسيتش في ألمانيا الشرقية، ودي نفس المدينة اللي بول تيدمان كان بيلعب فيها أثناء ما كان هو لعيب. فغالبا هي دي الطريقة اللي حسن مصطفى اتعرف بيها على بول تيدمان، واكيد هو اثناء فترة اقامته في المانيا الشرقية كان هو اللي بيدرب المانيا الشرقية، وبالتالي قدر يعرف مستوى بول تيدمان الحقيقي. فانا اعتقد ان حسن مصطفى كان هو المفتاح الرئيسي لجلب بول تيدمان عشان يدرب منتخب كرة اليد في مصر. كان ساعتها فريق مصر بيستعد لبطولة أفريقيا سنة 89 في الجزائر. الجزائر زي ما قلنا واخدة بطولة أفريقيا 4 مرات ورا بعض، ودي المرة ال5. الجمهور الجزائري متوقع فوز سهل جدا لمنتخب الجزائر بالبطولة عشان يستمر احتكاره للبطولة الأفريقية. مصر عملت مباراة كويسة، قدرت توصل للنهائي، وفي النهائي لعبت ماتش حلو قوي قدام الجزائر. خسرت بصعوبة شديدة 17-18 في مباراة حبست فيها أنفاس جمهور الجزائر اللي كان متوقع فوز سهل جدا لمنتخب الجزائر بالبطولة. كان واضح جدا خلال المباراة وخلال البطولة كلها الشكل المغير لمنتخب مصر والتغيير اللي أحدثه بول تيدمان على منتخب مصر. اللعب بطريقة 4-2 في الدفاع، دي الطريقة اللي كانت جديدة على فرق أفريقيا، فالمنافسين ما قدروش إن هم يخترقوا الدفاع المصري بسهولة زي ما كان بيحصل قبل كده. أنا بعتقد إن البطولة دي هي شهادة ميلاد لمنتخب مصر تحت قيادة بول تيدمان، وعلامة فارقة في كرة اليد الأفريقية بتحويل سلطتها من الجزائر لمصر.
مع لعيبة واعدة زي أحمد بلال وحسام غريب ياسر لبيب والحارس أيمن صلاح. استمر منتخب مصر في التقدم مع بول تيدمان كان بيستدعي لعيبة منتخب مصر يومين في الأسبوع وأسبوع كل شهرين عشان يرتبط لعيبة منتخب مصر بالمنتخب ويحاول يصلح لهم أخطائهم أو يعلمهم مهارات جديدة. سنة 91 لعبت مصر في دورة ألعاب البحر المتوسط في اليونان. مصر ما كانش سبق ليها انها تحقق مركز جيد في الدورات السابقة. دايما دورة ألعاب البحر المتوسط بتبقى مسابقة كرة اليد فيها هي مسابقة قوية، لأن غالبية فرق البحر المتوسط هي فرق كويسة في كرة اليد، فرنسا، يوغوسلافيا، اسبانيا. فمصر ما كانتش بتحقق مراكز جيدة في الدورات دي قبل كده، لكنها في الدورة دي قدرت ان هي توصل نهائي وتخسر بصعوبة من يوغوسلافيا 2022 وتحصل على الميدالية الفضية. على فكرة مصر في الدور الأول في البطولة دي كسبت منتخب الجزائر. بعد البطولة دي بشهرين مصر نظمت بطولة أفريقيا سنة 91 في القاهرة في الصالة المغطاة في استاد القاهرة، وقدرت في مباراة الافتتاح انها تكسب الجزائر 18-17. البطولة اعتقد شارك فيها حوالي 7 فرق، لعبوا بنظام دوري من دور واحد. مصر قابلت الجزائر في الافتتاح وكسبت، وبعدين كسبت بقية المباريات وتوجت لأول مرة ببطولة أفريقيا سنة 91. وده كان معناه هو غير الفوز كمان تأهل مصر للعب في أولمبياد برشلونة 92 لأول مرة في تاريخ كرة اليد المصرية. بعد البطولة دي ب3 أسابيع مصر قررت فوزها تاني على منتخب الجزائر 16-12 عشان تكسب ذهبية دورة الألعاب الأفريقية اللي اتلعبت في القاهرة سنة 91. قائمة الفريق كانت بتضم أيمن صلاح، خالد الكردي، عمر شوقي في حراسة المرمى، ومعاهم أحمد دعبس، عادل الشرقاوي، أحمد العطار، ياسر لبيب، حسام غريب، سامح عبد الوارث، مؤمن صفا، عبده عبد الوهاب، آسر القصبي، علاء السيد، ثروت شمس، محمد عاشور، وأحمد بلال. في مارس 92 لعبت مصر في بطولة العالم ب اللي اتلعبت في النمسا. بطولة العالم ب كانت قبل سنة 95 بتضم الفرق اللي ما بتلعبش في بطولات العالم. بعد سنة 92 دي كانت آخر بطولة لبطولة العالم ب، بعد ما زودوا بطولة العالم لكرة اليد، بعد ما زودوا عدد الفرق من 16 ل 24 خلاص لغوا بطولة العالم ب وبقت هي بطولة العالم بس اللي بتتلعب كل سنتين. المهم ان مصر شاركت في بطولة العالم ب، وقعت في مجموعة مع الدنمارك وبولندا وإسرائيل. خسرت أول ماتش من الدنمارك 17-22، وبعد كده تعادلت مع بولندا 17-17 ومع إسرائيل 17-17. أنا بصراحة شفت الدنمارك وشفت ماتش بولندا بس ما شفتش ماتش إسرائيل. أصدقائي اللي شافوا الماتش ده بيقولوا إنه كان ماتش عنيف ما بين مصر وإسرائيل، طبعا لحساسية الموقف السياسي ما بين البلدين. خرج منتخب مصر من البطولة دي ولكن أداؤه كان أداء جيد، ما قدرش يوصل لبطولة العالم، وكان بياخدوا أحسن 5 فرق يتأهلوا لبطولة العالم 93. ما قدرش يتأهل لبطولة العالم، ولكن أداؤه كان أداء جيد. صحيح ما بيقدرش إن هو يقدم أداء ثابت طول المباراة، يعني كان دايما بيلعب ويتقدم في الشوط الأول والشوط الثاني بيتراجع ويا بيخسر يا بيتعادل. لكنها كانت أول مرة منتخب مصر يواجه الفرق العالمية زي الدنمارك وبولندا ويلعب معاهم وياخد خبرات من خلال اللعب مع الفرق دي. بعد البطولة دي منتخب مصر راح أولمبياد برشلونة 92. وقع في مجموعة بتضم رومانيا، اسبانيا، الاتحاد السوفيتي او فريق دول الكومنولث، المانيا وفرنسا. خسر اول ماتش من رومانيا 21-22 بعد ما كانت مصر متقدمة في الاول. رومانيا كانت ثالث العالم سنة 90. تاني ماتش كان مع اسبانيا الفريق المضيف، وخامس العالم سنة 90، وقدرت اسبانيا ان هي تكسب 23-18. بعد كده خسر المنتخب من فريق دول الكومنولث 18-22، وقصاد ألمانيا 16-24، وخسر من فرنسا 19-22.
عشان يلعب على المركز ال11 مع البرازيل. اتعادل مع البرازيل 19 بعد وقتين اضافيين استمر التعادل. لما لعبوا رميات ترجيحية قدر منتخب مصر انه يكسب رميات الترجيح 27-24 وينال المركز ال11. الفريق في برشلونة خرج من الدور الاول، ولكنه كان بيقابل منتخبات مصنفة قدر ان هو يلعب قدامها مباراة جيدة، يخسر بفوارق قليلة باستثناء يمكن مباراة ألمانيا. ضيف على كده كمان ان الفريق المصري لأول مرة بيقابل منتخبات مصنفة وبيلعب 5 مباريات في 9 أيام، فدي كانت خبرة كبيرة بينالها منتخب مصر مع مدربه بولتدمان. الحقيقة ان فريق مصر كمان ما كانش ليه نجم اوحد في اولمبياد برشلونة. يعني احمد العطار 22 جول، ياسر لبيب 18، احمد بلال 17. كمان كان معاه 2 لعيبة عندهم 20 سنة، اشرف عواد وجوهر نبيل. الاتنين دول برغم صغر سنهم الا ان منتخب مصر اعتمد عليهم اعتماد كامل. لعبوا ال5 مباريات، صحيح مش طول الوقت، ولكن شاركوا في ال5 مباريات وبفاعلية وقدروا ان هم يسجلوا اهداف. بعد البطولة دي الفريق لعب في كوت ديفوار بطولة افريقيا سنة 92، قدر ان هو يكسب تونس 26-24 عشان يكسب بطولة افريقيا للمرة الثانية على التوالي ويتأهل لبطولة العالم في السويد سنة 93. بعد البطولة دي فضل بولتدمان ان هو يترك تدريب منتخب مصر. حسن مصطفى كمان ما ترشحش في انتخابات الاتحاد المصري لكرة اليد سنة 92. انا معرفش هل بولتدمان كان مرتبط اكتر بحسن مصطفى. مراد بولتدمان كان بتشتغل في السفارة الألمانية في مصر خلال فترة عمل بولتدمان، وتعرضت لحادث سير سنة 90 وفرقت الحياة. يعني مش عارف هل بولتدمان تأثر برحيل حسن مصطفى ولا بأن زوجته توفت. المهم ان بولتدمان بعد بطولة افريقيا سنة 92 اكتفى باللي عمله مع منتخب مصر، لعب في الأولمبياد والفوز ببطولة افريقيا مرتين وساب منتخب مصر. هنشوف الحلقة الجاية منتخب مصر بعد بولتدمان هيعمل ايه. احنا النهاردة اتكلمنا على المقدمة بس. الحلقات الجاية هنتكلم فيها عن منتخب مصر والبطولات اللي شارك فيها وازاي هيوصل للعالمية خطوة بخطوة.